العروسة دي العالم كله حرفيا زعلان عليها لان هي جدعة جدا، الله يرحمها ويغفر لها. البنت دي كان فرحها كمان 10 ايام، راحت المعادي عشان تحجز القاعة بتاعتها. وهي بتحجز القاعة شافت بنت عند النيل بتغسل ايديها في النيل او بتاخد مية من النيل. المهم ان هي اتزحلقت وراحت واقعة في النيل وبدأت ان هي تغرق. العروسة كانت واقفة ما فكرتش في اي حاجة، ولا فكرت انا فرحي كمان 10 ايام، طيب انا ممكن اغرق زيها، ما فكرتش في اي حاجة في الدنيا. راحت نازلة وراه عشان تحاول ان هي تنقذها، لكن للأسف المية كانت اقوى منها وراحت سحباها دوامات المية هي كمان. المفاجأة بقى في الموضوع ده ان في عيل صغير سوداني كان عنده حوالي 8 سنين، شاف المنظر ده ما فكرش في اي حاجة غير ان هو فكر في رجولة. وانا قلت لكم قبل كده ان الرجولة دي في ناس بتتولد بيها، هم مش بيتعلموها من الدنيا، لا هم بيبقوا مخلوقين رجالة. شاف المنظر ده وشاف البنتين وهما بيغرقوا، نط عشان يحاول ان هو ينقذهم مع ان هو 8 سنين حبيبي الله يرحمه، لكن ما قدرش ان هو ينقذه. جه بطل رابع في القصه دي اللي هو اخو الولد اللي عنده 8 سنين عنده 12 سنه، لما لقى اخوه بيغرق راح نط عشان ينقذه. للاسف الاربعه غرقوا، اربعه كل واحد فيهم ضحى عشان التاني وما فكرش في مصيره هيكون ايه. يعني البنت فكرت اللي هي العروسه في البنت الاولانيه مع ان هي ملهاش اي علاقه بيها. الولد الصغير فكر في البنتين، الولد الكبير فكر في اخوه. فدي التضحية بجد، اللي هو الانسان ما بيفكرش في اي حاجة في الدنيا غير عشان خاطر الناس دي. فضلت حبيبتي في البحر العروسة 8 ايام، كانوا اهلها بيدوروا عليها، ولما طلعت امبارح الحمد لله ما عرفوهاش غير من الدبلة اللي في ايديها. فالله يرحمها ويغفر لها ويسامحها، لان دي بنت قلبها ابيض. ونفس الكلام على التلاتة التانيين، يعني نفس الكلام على كل الابطال بتوع القصة. بس البنت دي الموضوع بتاعها انتشر جدا لان هي عروسة، هي عروسة، هي ما فكرتش في اي حاجة في الدنيا غير ان هي تنقذ البنت. انا هغرق، انا هيحصل لي ايه، ما فكرتش. فدي بطلة شهيدة، ربنا يرحمها ويغفر لها ويصبر اهلها. ودي بقى الناس المحترمة اللي هم ممكن يمشوا من الدنيا بس سيرتهم بتفضل موجودة بحاجة كويسة جدا. فالله يرحمهم ويغفر لهم. ودول بجد الابطال والله العظيم، بجد لما نتكلم ونقول ده بطل ده نمبر 1، هم دول نمبر 1 اللي ما فكروش في اي حاجة، اللي نسيوا الدنيا كلها في اللحظة دي وفكروا لا احنا ننزل ننقذ حد. ما كبروش، ما قالوش احنا مالنا على الثلاث اشخاص اللي بعد البنت الاولانية. التلاتة كلهم يعني كل موقف بيعلي على التاني، اللي هو بنت تنقذ بنت متعرفهاش، ولد يحاول ينقذ بنتين على رغم صغر سنه عنده 8 سنين، التالت يجي لا انا انزل انقذ اخويا. فبجد كلهم محترمين جدا، ويعني هم بجد من جوه بني ادمين. دي الانسانية بقى، دول البني ادمين اللي بجد، ده البني ادم الحقيقي، ده الانسان، ده الانسان اللي بجد اللي عنده انسانية، اللي فعله غلب كلامه، هو ما سابش اصلا فرصة للكلام، هو عمل فعل. فالله يرحمهم ويغفر لهم، الله يرحمهم ويغفر لهم ويصبر اهاليهم كلهم. عيالكم ماتوا ابطال وشهداء ان شاء الله، ربنا يحسبهم في منزلة الشهداء باذن الله. الله يرحمهم ويغفر لهم، وهي عروسة الجنة هي والتلاتة اللي معاها، الله يرحمهم ويغفر لهم، الله يرحمهم ويغفر لهم.